خرج الرئيس الجزائري عبد المجيد تبون بتصريحات مثيرة للجدل خلال كلمته في الدورة 78 للجمعية العامة للأمم المتحدة يوم الثلاثاء الماضي أمام ملوك ورؤساء وقادة الدول العظمى المشاركين في الجمعية العامة للأمم المتحدة في نيويورك. قال تبون بأن الجزائر ستنتج العام المقبل 1,300,000,000 متر مكعب من الماء المحلى يومياً. الجزائر خطة التنمية المستدامة وأدرجتها كأولوية وطنية ضمن كل الاستراتيجيات والبرامج المخططة الحكومية، حيث مكن ذلك من قطع أشواط مهمة جدا وتحقيق نتائج معتبرة في مسار أهداف التنمية المستدامة، لا سيما في قطاعات التربية، الصحة، البناء، الكهرباء والمياه. وعلى ذكر المياه، فإن بلادي انطلقت ببرنامج تحلية مياه البحر، وسنصل مع نهاية سنة 2024 إلى إنتاج 1,300,000,000 متر مكعب يوميا. وهو رقم سخيف وغير مقبول، لأن قدرة إنتاج العالم بأسره من تحلية ماء البحر لا تتجاوز 95 مليون يومياً. وربما إن الرئيس الجزائري الذي يحاول تلميع نظامه بكل الطرق والكذب لا يعلم أن اليوم أكبر دولة في العالم في إنتاج المياه المحلاة هي المملكة السعودية، وتنتج 1,600,000,000 متر مكعب من المياه سنوياً وليس يومياً كما ادعى عبد المجيد. والمضحك في الأمر إنه يمكن للجزائر إنتاج 1,300,000,000 من المياه المحلاة في اليوم في حالة واحدة فقط، وذلك إذا قامت بتجفيف البحر الأبيض المتوسط. تصريح جعل الرئيس الجزائري نفسه مادة للسخرية والتهكم على مواقع التواصل الاجتماعي.